مرحبا اصدقائي، قبل ما ابدي بالفيديو اهم شي تخلي متابعة ومشاركة فدوة لعيونك. المهم نبدأ بالفيديو. طبعا الشرطة هنا انا خليت لكم صور مو فيديو لانه الشركة حذفته، فخليت لكم كم صورة. فحاليا جت الشرطة وجاي انه تحقق انه تسمع هاي الاصوات امين جاي تجي، والعالم بالمئات ملتمة. فحاليا الشرطة واقفين انه يجي لهم امر انه دي يحفرون بالقبر حتى يطلعون هذا الشخص اللي متوفي. فدا يشوفون انه الصوت من تحت الارض، لا تخيلوا انه يطلع عايش، يعني معجزة الهية. فالعالم حاليا متأملة انه يقولون انه ان شاء الله يطلع عايش، ففي ناس يقولون لا هذا جن وهاي السوالف، فما حد يعرف. هسه حاليا الشرطة موجودة ومطوقة المكان، فدا جاي تحقق بالموضوع، فإن شاء الله يطلع هذا الشخص عايش. فلا تنسون مرة ثانية المتابعة والمشاركة حتى أجيكم بجزء رابع، وهذا الجزء الثالث.